صيدلية غصن البلوط، برامج تنحيف متنوعة وضمان نزول الوزن، منحفات عشبية، برامج تغذية متابعة أسبوعية. العامرية، شارع العمل الشعبي. اهلا وسهلا بكم اعزائي مشاهدي قناة الرشيد وحلقه جديدة من برنامج غلطه الشاطر. اليوم شيلو، اليوم حلقتنا غير. اليوم ويانا مستر بوتيتو، مطعم مستر بوتيتو بمنصور، ويانا ايضا غصن البلوط، صيدلية غصن البلوط اللي وين؟ بشارع العمل الشعبي. هاي تقول لك رشاقه وتنحيف الا بشده، ما لك علاقة. وبعد من ويانا ازياء فيكتوريا و cosmetics فيكتوريا اللي وين؟ بالسيديه، بالشارع الرئيسي، شارع التجاري. تقول لك تعال اخذ بهالعطور الاصلية وشيل واطلع بيكم خير تدللون. عمي قناة الرشيد محضرتكم جوائز كومة، بس انا ايش راح اسوي؟ حاسالكم وتجاوبوني. اليوم احنا بجامعة بغداد، راح نسال الطلاب ونقول لهم، هم يجاوبونه، بس بشرط من يجاوبونه من يقولون ايه، ما يقول لا، ما يقول yes، ما يقول no، ما يقول كلا، ما يقول نعم، ما يقول بالتاكيد، ما يسوي ذني كل ما يسوين يربح جائزة قيمة مقدمه من قناة الرشيد. وتعالوا خلينا نبدا الحلقة ويلا. اعزائي المشاهدين المستمرين وياكم غلطة الشاطر. وقر قر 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 قر. اعزائي المشاهدين، وبدينا حلقتنا اليوم، تعالوا وياي. السلام عليكم يا ابو عوف الشجرة، الله يساعدك. شلون؟ تعال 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 تعال، الله يساعدك. شلونك؟ شلون الصحة؟ احنا من قناة الرشيد وبرنامجنا اسمه غلطه الشاطر. اي وياك. الزم بالله لك كل حلالك، روح طقيت. شلونك حبيبي؟ حبيبي. احنا من قناة الرشيد، برنامجنا اسمه غلطه الشاطر. حبيبي. اسال حضرتك وانت تجاوبني، من تجاوبني ما تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي كلا، ما تقول لي yes، ما تقول no، ما تقول لي oui، ما تقول لي ما تقول لي اكيد، ما تقول لي بالتاكيد. okay. تسوي لي هالشكل، تسوي لي هالشكل، تسوي لي هالشكل. ماشي؟ يابا صاحبك شو طفر؟ ما يريد يشارك. ليش؟ شو طفرت؟ صاروه صاروه، انا انهزم صاروه. شلونك حبيبي؟ حبيبي. يعجبك نسولف لما نبلش؟ يلا بلش. شلون الصحة؟ الله يعافيك. شو اخبارك؟ حضرتك طالب هنا؟ اي. اي اطلع برا. شنو اي؟ مو قلنا ما نقول ايه؟ مو انت ما قلت لي نبلش. لا نبلش لو ما نبلش؟ لا نبلش. يلا الله يساعدك. ويساعدك. شلونك يا حبيبي؟ حضرتك طالب هنا؟ زيني. يا مرحلة؟ رابعة. انت بالرابع؟ بالرابع. بالرابع؟ رابع شنو؟ رابع زراعة. انت بالزراعة؟ زراعة. عاشت ايدك. تمالي؟ 93. 93؟ 93. متأكد؟ 93. ها؟ 93. 93. وين ساكن؟ دورة. انت من الدورة؟ الدورة. والنعم والله، وين بيتكم بالدورة؟ يعني شارع ابو طيارة ولا؟ ميكانيك. على الميكانيك. ميكانيك. مو حياة اسيا. لا ميكانيك. حياة اسيا انتم؟ قريب عندكم مو؟ اسيا. اي ما اعرف نسبتك ثلاثي. ايمن. ايمن شنو؟ ثلاثي؟ ايمن هيثم شاكر. ايمن هيثم شاكر، جدك يصير؟ جدي. جدك لو شو يصير منك؟ جدي. وايمن منو؟ ايمن. ايمن منو انت؟ انا. انت ايمن؟ ايه. اطلع برا، يلا اعطيني بوسه. حبيبي هلا. مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين، مستمرين وياكم. السلام عليكم. التوب التوب. السلام عليكم، شلونك باشا؟ شلونك تاج راسي؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله زين. اخوي اللي يشارك، اخوي هنا يمكن نايم بعده. يلا شلونك كيف؟ شلون الصحة؟ حبيبي. باشا احنا من قناة الرشيد. نتشرف. زادنا الشرف والنعم منك. الله يخليك. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. نعم. اسال حضرتك وانت تجاوبني. زين. من تجاوبني؟ ايه. ما تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي كلا، ما تقول لي yes، ما تقول لي no، ما تقول لي oui، ما تقول لي ما تقول لي اكيد، ما تقول لي بالتاكيد. ايش راح يصير هاي؟ تقول يلا. زين وراها شنو؟ ما تسوي لي وراها شنو؟ لا اذا وبطلت استعجل على وراها. لا غير نشوف حتى شنو النتيجة. ايه مضبوط، لك جائزة قيمة مقدمه من قناة الرشيد الا توب. احنا حتى بدون جائزة نتشرف بس نطلع بقناتكم. يما فدوى الحلقة. لان قناتكم موقره ان شاء الله ونتشرف بيها. انت راقي وحبيبي. حبيبي. نتشرف بيك. الله يسلمك. يعجبك نسولف لو نبلش؟ بلش سولف كل شيء تريد والله وياك. خلينا نقعد. يلا خلص واحدة. انا اسف. لا انا اسف جدا. السلام عليكم. عليكم السلام. قلبي حبيبي. الله بالخير. الله بالخير. هلا ويا ورده. انا عازمك. ولا يهمك حبيبي. نبلش؟ بلش. يلا السلام عليكم. عليكم السلام. حضرتك هنا معيد؟ موظف. يعني مو طالب. لا. جر الدبريك. جر الدبريك. شرفنا. شرفنا باشا. قلبي. شرفنا. شارك انت انا؟ يلا. شلونك قلبي؟ زين. اخوك يصير؟ اخوك ولا صديق صاحبك؟ صاحبي. صاحبك لاخوك؟ صاحبي. انت بعدك نايم يابا. صباح الخير. صباح النور. شلون الصحة؟ الحمد لله. حضرتك طالب؟ طالب. طالب؟ طالب. يا مرحلة. رابع. كلية ايش؟ تربية رياضية. انت على الرياضية؟ رياضية. على الرياضية؟ رياضية. رشيق وهاي. طوبل اختصاص شنو؟ ما عندنا اختصاص. يعني شنو تشمل ساحة ميدان؟ اختصاص عام. شلونك بالعقلة؟ عقلة عقلة تلعب عقلة؟ العب عقلي. اكيد؟ العب عقلي. اكيد؟ العب عقلي. هاي صاحبك ما يقعد راحة. ولا يهمك، لا بس ركز وياي. عاش ايدك، عاش ايدك، top top. روح روح. top اخوي، مركز وياي وامر امر. روح روح. حضرتك يا مواليد؟ 96. غير يقعد من النوم يابا، سريع سريع. 96. بالسرعة ترى. حضرتك 76؟ 96. ها 96. 96. اكيد؟ 96. حضرتك قلت لي يا مرحلة رابع؟ رابع. اكيد؟ رابع. زين انت وين ساكن؟ حي البنوك. اوه يعني انت بالشعب. حي البنوك. بالشعب البنوك. حي البنوك. اسم حضرتك الثلاثي؟ نورس طالب عبد. طالب جدك؟ طالب. طالب جدك والدك؟ والدي. والدك شو اسمه؟ طالب. وجدك؟ عبد. جدك عبد؟ عبد. عبد. لا تهز براسك. عبد. لا لا مقدم مقدم. لا لا chance chance. لا سوالي يا شكل chance مقدم من قناة عمي. احنا نريد نضحك. يلا اخذ هذا لك، سولف لي هسه، غني لي وانا لحقك بالبسته. اخوي غني بس، اخوي ما يغني. شلونك زين؟ ربحت الا شوية. راح اسالك ثلاث اسئلة، ركز وياي عدل. اول تليفون اشتريته ايفون؟ سامسونج. وهو تنام. سامسونج. الجائزة عمي، انا غلطان؟ سامسونج. يعلق لو ما يعلق. طيب مجال، طيب مجال. هو يراد له سامسونج كله فلترة، عليه. يراد له فلترة. سامسونج كله عليه. يا هو سي 100. سي 100. سي 100. سي 100. سي 100. شنو النغمة سي 100؟ هاي مالت مو صح؟ سي 100. متأكد انه مكلف سي 100. زين اسالك سؤال، هذا السؤال ربحتني. اسال. السؤال الثاني، شلونك بالاكل؟ اكل. تحب الاكل؟ تحب السمك؟ سمك. اي. احبه. تحب السمك؟ احبه. انت ابيضاني، من تاكل سمك تبهق؟ يصير هاي بوجهك؟ بهق؟ سمك؟ ها؟ ما يسوي. لا. ما يسوي بهق. ليش تسوي هيك؟ ما يسوي لا بهق. ما سوى، ما سوى. لا ما سوى. ما سمعك والله. ما قال لك شنو؟ قال لك شنو؟ قال لك شنو؟ السؤال الثالث الاخير. يا الله. باب بيتكم. يا الله. باب بيتكم اذا صبغناه تيه من تروح؟ باب بيتكم التيه؟ عمي انت ربحت وياي. يا الله. ابو ربح، صفقوا له يابا. يا الله. وين جائزتك؟ يا امر هاي جائزة. يا مر عليك ظالم. يابا الجائزة يا معودين. يا معودين، المصور المعد. والله والنعم. والنعم باشا، هاي جائزة مقدمه من صيدلية البلوط اللي كائنه بشارع العمل الشعبي. صيدلية البلوط top، الدواء مالته top، يقول لك للنحافه وللرشاقه بشده. هاي جائزة هو هم تربيه رياضية والبلوطه هديه. لازم تاخذ الجائزة مالتك. شو تقول قناة الرشيد حضرتك؟ والله قناة ممتعة ودائما تعطينا الجديد واحنا كلش نحبها يعني. انا اشكرك تحملتني. لا بالعكس اخوي العزيز. لازم نسولف ونتونس. اخوي العزيز. الله يخليك. هاي جائزة مقدمه من صيدلية البلوط، غصن صيدلية البلوط. يلا شكرا جزيلا. يلا مع السلامة، في امان الله. مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين. يلا. أعزائي المشاهدين ومستمرين وياكم غلطة الشاطر وقر قر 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 قر. يلا مستمرين وياكم أعزائي المشاهدين. بس السلام عليكم، نربحكم. يلا تعالوا، السلام عليكم، شلونكم عيني؟ بس خلينا نوقف بالشمس ما يخالف. تعال لا تعوف فيها، تعال تعال تعوف، تعال انا من الشمس هنا. السلام عليكم، شلونكم زينين؟ احنا من قناة الرشيد، يابا اسوي لكم عزيمة، تعال بالشمس هنا شو السالفة؟ اختي الغالية شلونك؟ شلون الصحة؟ ذني طفلنا. تعال شو اسمه؟ تعال تعال، شلونكم عيني؟ تعالوا اختي بصفي. شلونكم زينين؟ احنا من قناة الرشيد وبرنامجنا اسمه غلطة الشاطر. اسالكم وتجاوبوني، بس من تجاوبوني ما تقولي لي ايه، ما تقولي لي لا، ما تقولي نعم، ما تقولي كلا، ما تقولي yes، ما تقولي no. ها؟ دوك جايتك ليش مستعجل على رزقك؟ ما تقولي yes، ما تقولي no، ما تقولي oui، ما تقولي ما، okay؟ ما تقولي اكيد، ما تقولي بالتاكيد، ما تقولي طبعا، ما تسوي لي هيك، okay قلنا yes okay، كنت نايمة تجي. زين؟ ما نسوي هيك، ما نسوي هيك. اعيد لك اياها؟ لا. مسيطرة؟ يلا مسيطرة top. السلام عليكم. يعجبكم ندخل بال mood لو نبلش راسا؟ لا نبلش. نبلش. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو تحكي انت؟ شلونك؟ هاي لزمي ماك لزمي. شلون الصحة؟ الحمد لله. شلونكم زينين؟ حضرتك طالبة؟ اي. صار لنا ساعة بدنا نحكي، نقول لا قولي لا تقول لا. chance مقدم من قناة الرشيد، تأمرين امر. لو شارك اختي الغالية. يلا اهلا، ترى من هناك مو تعوفين، تعال وين رايح؟ شلونك؟ نعيد لك البرية تقول لا؟ لا لا عرفت. تعرفيها؟ ماشي. شلونك حضرتك هم طالبة؟ اي طالبة. شنو السالفة؟ توكلي بالله، شرفنا. مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين، مستمرين وياكم. اعزائي المشاهدين مستمرين وياكم، هسه احنا بالكافتريه بنص جامعة بغداد، بين طلابنا وبين اخواننا واعزائنا، وخلينا نشوف الجماعة، تعالوا. السلام عليكم. نريد نربحكم. تطلعون الميز بلاش. شلونكم زينين؟ شلون الصحة؟ يابا ما تسلمون، شنو السلام لله. يابا مستلمين انت، شلونكم زينين؟ حسألكم وتجاوبوني، إذا جاوبتوني صحيح لكم جائزة قيمة مقدمة من قناة الرشيد. نبلش؟ بدي اسمعكم. شيل الجنطة خليها جنبك. هاي شو اسمي هالمايك. السلام عليكم. شلونكم عيني؟ من رخصتكم قعدت. شلون الصحة؟ يابا تعال منا وينك؟ شلونكم زينين؟ نبدي من هنا وبعدين نروح من هنا. شلون الصحة؟ احنا من قناة الرشيد. اهلا وسهلا. علي صوتك. اهلا وسهلا. اخذي المايك. صيحي من تحكي. ماشي؟ احنا من قناة الرشيد. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. okay. اسألك وتجاوبيني. okay. ماشي؟ من تجاوبيني، ما تقولين اي، ما تقولين لا، ما تقولين نعم، ما تقولين كلا، ما تقولين yes، ما تقولين no، ما تقولين oui، ما تقولين ما تقولين اكيد، ما تقولين متاكدة، ما تسوي لي ما تسوي لي هيجي، ما تسوي لي هيجي، okay؟ ايش اقول؟ okay؟ okay. ها؟ اعيد لك اياها؟ اعيد لك اياها؟ حروف الجر كلها لا. يلا زين، يعجبك تدخل بال mood لو نسولف لو نبلش؟ هو شنو السؤال حتى نعرف اول شيء؟ هسه تعرف السؤال. السؤال سوالف يا مو سؤال، بس نبلش؟ okay. سيطرة top. زين ليش مو اول شيء هم وبعدين انا؟ يابا راح تنام. يابا تقعدي انت هنا انطيها الاخت اللي بصفك. النوم ما تريد، الاخت الغالية. نعم شوية صوتها زين، يلا سمعتي؟ اعيد لك اياهن؟ لا يلا. مسيطرة؟ اصلا ماكو صوت شو. ها؟ ما يطلع صوت. يطلع صوت شلون يطلع صوت؟ ها ما يطلع صوت يابا انت مطربه شنو؟ يلا راح نبلش اعزائي المشاهدين، بلشنا ويا اختي الغالية. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك زينة؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ ترى بلشنا. حضرتك طالبه؟ طالبه. وين؟ علوم كيمياء. ها؟ علوم كيمياء. ها يعني مو bio. مو bio. علوم كيمياء؟ كيمياء. كيمياء. شنو؟ ما قلت. لا سويت ولا يهمك، chance مقدم. حضرتك من منطقة؟ حي العدل. ها انت بالكرخ. بالكرخ. بالكرخ حي العدل؟ بالكرخ. وين بحي العدل؟ يم السوق المركزي؟ اي. اي. ولا يهمك اختي الغالية، يابا هنا لاختنا الغالية. يلا دودي. لا لا انت يابا انت قاعد تعزمين على العشاء شنو؟ اختي الغالية تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ الحمد لله. حضرتك يابا علي صوتك. الحمد لله. حيل حيل. الحمد لله. اي ما يسمعون. شلونك زينة؟ هاي finger لك؟ الي. ايه حتغدين. اكلتي لي بعدك؟ اكلت. شبعتي لي بعدك؟ الحمد لله. الحمد لله. حضرتك شو وياك كلية؟ علوم كيمياء. انت وياها؟ وياها. نفس الكلية؟ وياها. نفس الكلية ولا نفس الشعبة؟ نفس الشعبة. يا شعبة؟ B. B. شعبة B؟ B. B، يا مرحلة؟ رابعة. انت بالرابع؟ ايه. ايه لا قولي ولا يهمك اختي الغالية، تفضلي. شلونك؟ يلا غني لنا. يلا اسم حضرتك؟ هبه. هبه الثلاثي. هبه. هبه جمال محمد. هبه حيل كفخه بنزين. هبه جمال محمد. محمد جدك؟ جدي. جمال؟ ابويا. جمال ابوك؟ ابويا. متأكدة؟ متأكدة. ها؟ شنو متأكدة؟ ما يصير متأكدة. يلا حضرتك ما شارك بس جربي. انا اعتقد حتفوزي. شلونك؟ زينة. متأكدة؟ متأكدة. هلو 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 هلو. يلا فرصة طيبة، شكرا جزيلا، شكرا تحملتونا. يلا شكرا جزيلا. أعزائي المشاهدين مستمرين وياكم. أعزائي المشاهدين مستمرين وياكم. السلام عليكم. اسمحوا لي اقعد يمكم؟ شلونكم زينين؟ الحمد لله. احنا من قناة الرشيد. لزمي المايك. يلا غني لي. شلونك عيني؟ احنا من قناة الرشيد. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. اسال حضرتك وانت تجاوبيني، من تجاوبيني ما تقولي لي ايه، ما تقولي لي لا، ما تقولي لي نعم، ما تقولي لي كلا، ما تقولي لي yes، ما تقولي لي no، ما تقولي لي oui، ما تقولي لي ما تقولي لي اكيد، ما تقولي لي متاكدة، ما تقولي لي طبعا، ما تسوي لي متفقين؟ ها شوف نافذ لك كله شنو؟ شلونكم زينين؟ okay؟ قرب المايك على حضرتك. يعجبك نسولف لو نبلش؟ نبلش. نبلش؟ يابا اختنا الغالية تقول لنا بلش، بس علي صوتك. نعم. يابا علي صوتك. اي. يلا شلونكم زينين؟ الحمد لله. حضرتك طالبه؟ طالبه. واحنا مجمع بجامعة بغداد طبعا طالبه. والله سؤال، انت طالبه؟ طالبه. وين؟ كلية الزراعة. بالزراعة انت. بالزراعة. هاي chance مقدم. لا سويتي قرب المايك عليش. نعم. شلونكم؟ تغديتوا بعد؟ تغديتي؟ بعد. تغديتي؟ بعد. بعد، هسه راح تتغدين؟ هسه بعد شوية. حضرتك بالزراعة يا قسم؟ قسم وقاية نبات. وقاية نبات. تحطون نايلون على هاي مو؟ وقاية نبات. هو وقاية نبات، مو تلبسوا cheese بربوتين؟ اي. اي، ليش؟ اي الاخت الغالية. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك عيني؟ الحمد لله. شلون صحتك؟ اليوم نفس الربطات زين؟ متفقين. شالبة ربطة. وحتى نفس اللبس كله. نبلش؟ نبلش. انتم متفقين؟ إيه. شنو ايه؟ يا بنتي وين؟ قلت ايه؟ يابا هاي chance مقدم تأمرين امر ولا يهمك، شلونك؟ زينة. حضرتك هم بالزراعة؟ بالزراعة. نفس القسم ابو cheese هذا؟ غير قسم. شو اسمه قسمه؟ وقاية. وانت قسمك؟ بستنة. تعال بستنة. تقول ايه؟ يابا مستمرين تأمرين امر، انت تغديتي ولا بعدك؟ بعدنا. هسه حتتغدين. راح اتغدى. حتتغدين. حضرتك اسمك الكريم؟ اسيل. اسيل الثلاثي؟ اسيل سلام حميد. محمد جدك. حميد. حميد جدك؟ اي. اي، وليش تقولي لي؟ وين المايك؟ شكرا جزيلا، فرصة طيبة، شرفنا. مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين. أعزائي المشاهدين ومستمرين وياكم غلطة الشاطر. وقر قر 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 قر. أعزائي المشاهدين ومستمرين وياكم ملتقى أخوتي الطلاب، السلام عليكم. السلام. يابا احنا من قناة الرشيد. أهلا وسهلا. يابا تبع علي على الكاميرا هنا قناة الرشيد. ماشي. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. أسألكم وتجاوبوني، من تجاوبني ما تقول لي إيه، ما تقول لي لا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي كلا، ما تقول لي yes، ما تقول لي no، ما تقول لي oui، ما تقول لي ما تقول لي أكيد، ما تقول لي متأكد، لا تسوي لي هيك، لا تسوي لي هيك، لا تقول لي ماشي، لا تقول لي لا. okay؟ اعيدهن؟ عيد. يابا اشتغل عندك انا. قاعد شنو وين كنت وين كنت؟ قاعد لك اياهن والله؟ لا. عاش ايدك. نبلش لو نسولف؟ خلينا نبلش. السلام عليكم. شلونك باشا؟ شلون صحتك؟ الحمد لله. حضرتك طالب عسكري شنو؟ طالب. طالب وين؟ علوم سياسية. تعال سياسية؟ نعم. نعم. تعال برا. اطلع برا، ارجع عيش بالسرعة بالسرعة. الضحية. بالسرعة بالسرعة. ارجع منك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك باشا؟ غاتي. يابا تعال منك. شلونك زين؟ الحمد لله. حضرتك طالب لو شنو؟ طالب. طالب وين؟ بالعلوم السياسية. ويا اخويا. هذا راح هسه وياه؟ لا بالسلسلة. لا اطلع ورا اطلع اطلع منا افطر منا. والتقينا باخويا جنبزه وستره وقميص ثوب الا بشده. شلونك حبيبي؟ يابا اجي افرك افرك افرك. شلون صحة؟ اهلا وسهلا. تابع علوم سياسية؟ علوم سياسية. وياهم؟ علوم سياسية. النوب. علوم سياسية. حضرتك شو اسمك؟ عبد الله. يابا الثلاثة اصلحنا بالثلاثة. عبد الله. ثلاثة عبد الله. عبد الله شاكر. شاكر جدك غير ثلاثي. خليها سكتة. شنو جدك شو اسمه؟ كميكن. ها؟ كميكن. والنعم من كميكن اطلع برا. والنعم يعني جدك كميكن. جدي. يصير جدك؟ جدي. متأكد؟ جدي. جدك؟ جدي. زين حضرتك انت يا مرحلة؟ رابعة. انت بالرابع. رابعة. متأكد؟ رابعة. زين وين ساكن؟ ناصرية. من الناصرية؟ ناصرية. سوق الشيوخ؟ ناصرية. ادري يعني تشلبت؟ سوق الشيوخ؟ ناصرية. ادري يا ناصرية، سوق الشيوخ؟ مو سوق الشيوخ. مو سوق الشيوخ. ناصرية توب، تحية لأهل الناصرية. أعلام أعلام، رفعت راسها للناصرية. باشا شلونك وضعك هنا شلون زين؟ زين. جاي بسيارة لو تجي من هناك بالباصات؟ سيارة. سيارتك لك شخصية؟ يا بنت تحت تنام شنو السالفة؟ شخصية. سيارتك الشخصية؟ شخصية. متأكد؟ شخصية. سيارتك وردة أمريكي لو عادية؟ أمريكي. وردة أمريكي؟ أمريكي. شنو هي؟ شنو هي؟ كذا واحدة سيارة، كذا واحدة سيارة، اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا. ليش؟ ليش ما غلط لحد الان ما غلط. بعد سيارة كذب علينا. ما غلطت. عندك سيارة؟ عندي سيارة. بيت لا ما اقتنع. عندي سيارة. عندك سيارة؟ عندي سيارة. شنو هي؟ جارجر. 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 قام يفيك. والله قام يفيك. جارجر يا لون؟ اصفر. وارد امريكي؟ امريكي. بعدنا وارد امريكي؟ امريكي. زين، بيتكم ركن؟ بالناصرية بيتكم ركن؟ ركن. اذا تصفن بعدك خسرك. ركن. لان انت راح تفوز وياي. ركن. بيتكم ركن؟ ركن. زين سؤال، باب بيتكم اذا صبغت تيه؟ اذا تصفر راح اخسرك. اصلخنا هذا سريع. متيه. تيه ولا متيه؟ تيه. متاكد؟ تيه. تيه متاكد؟ تيه. زين تحب الاكل؟ احبه. انت من الناس اكيد تحب السمك. السمك احبه. زين من تاكل سمك وجهك يبهج؟ يا بنت فوزي. يبهج. ها؟ يبهج. يبهج؟ يبهج. عيد ميلاده هو؟ عيد ميلاده. عيد ميلاده. الجائزة مالت الجائزة. بالنص بالنص. يابا هاي جائزة مقدمة من غصن البلوط من صيدلية، خلينا نحكي الزم المايك. يابا هاي جائزة مقدمة من صيدلية غصن البلوط للرشاقة والتنحيف، يعني صيدلية بشدة صايرة بالعامرية بالعمل الشعبي، صيدلية غصن البلوط الا توب. هاي جائزتك باشا. شكرا. وكل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. يحفظك ويرزقك. يابا بعد نشارك الشباب لو هاي تشاركون ولا لا؟ هاي يلا تعال. يلا بس انت مو ضم الجائزة وترجع مرت له. شلونك باشا؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله بخير. غير عاطفي. الحمد لله. الحمد لله. شلونك حبيبي؟ ما حارتك بالستره؟ لا okay. لا اطلع برا. هلا هلا بالجنبه زين. هنا شلونك باشا؟ شلون صحتك؟ شوي على صوتك اكمسلها ابو ال charger. الحمد لله. انت عندك charger؟ لا عندي. اطلع برا. شد الله شد الله. هلا هلا. اعطيني بوسه. شلونك؟ اخويا صنف كان وياي بالملاكمة نادي الجيش. شلونك؟ شلون صحتك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ اخوي اليوم عيد ميلاده. عيد ميلاده؟ ربح. ربح؟ الله يوفقه. شاش مالك؟ زين اسالك انت واحد ودينا هيك تعال. والله اسالك سؤال بشرفك. عنده صدق charger لو ينبل عليه؟ charger؟ يا لون؟ اصفر مثل ما قال لك. ما قال اصفر هو. اصفر. قال اصفر هو؟ اصفر. قال كوريلا صفرة مو charger. لا اصفر اصفر انت اصفر اصفر. متاكد؟ اصفر. متاكد؟ اصفر. يلا اسم حضرتك. علي سعيد موسى. يلا تعال بس تعال. افرك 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 عدل عدل تعال منا منا. اسمك الثلاثي. علي سعيد موسى حسين كناني. كناني لقبك ها؟ كناني. يا بدري ادري كناني والله. لقبي لقبي. لقبك؟ لقبي. متاكد؟ لقبي. زين اسمك الثلاثي شنو؟ علي سعيد موسى حسين. سعيد جدك؟ سعيد جدي. جدك. جدي. موسى والدك؟ موسى والدي. بعد موسى مو جدك؟ موسى جدي. أي. سعيد ابوي. سعيد ابوك. سعيد ابوي. يابا واحد على السيارات لك عمي تعال. سعيد ابوك. سعيد ابوي. موسى جدك. موسى جدي. انا جنتكم. شلونك؟ اقول لك حضرتك طالب. طالب. وين؟ كلية الزراعة، فلاح. كلية الزراعة يا قسم؟ قسم اقتصاد. على اقتصاد. اقتصاد. دخل كله يمكم. دخل كله. دخل مال الزراعة كله يمهم. على اقتصاد والله والنعم. حبش كلام. قول لي شو اسمه طماطم مال زبير وقعت هالسنة؟ بعدها. بعدها. متأكد؟ شامخة. شامخة. من هي؟ الطماطم. طماطم شامخة. الأخبار زينة. حبي، يا مرحلة رابع؟ أنا ثالثة. ثالث؟ yes yes. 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 ما مشمولة؟ yes. كمل كمل، عوالي ما مشمولة. لا يقول لي كمل، اطلع برا. اطلع برا، شنو yes؟ أنت ما قلت لي yes ولا عمي ما قلنا yes و no؟ ما قلت. ابو عاد كذاب كذاب هذا. والله كذاب. والله ما قلت. عمي جاء قناة الرشيد يقول لك تؤمر امر بعد. يلا يابا انت شنو توقع رحم الله والديك. يلا ولا يهمك عمي قناة الرشيد ربحك والله. فديتك. الله يخليك فديتك. على الفيس. اقول لك يابا ربح وياي. ربح وياي ربح وياي ربح وياي. يابا سمقولك الجماعة طالعين دفانه. سبق. هاي جائزة مقدمة. يابا تعال جائزة وين؟ جائزة مقدمة. الله مستر بوتيتل بالمنصور، المطعم ابو الكونفيرا الا بشده. قد ما اكله طيب تاكل وتبكي. تاكل وتبكي. هاي من مستر بوتيتو جائزتك. تروح تاخذ نفرين، تاخذ ابوك مو تاخذ احد غيره، مو تاخذ الحاتم. وين هذا؟ زين ما بالمنصور. بوفيه ذاك بشده. مستر بوتيتو الكائن بالمنصور، الجائزة مقدمه لاخوي الغالي. زين سفري احط لك شيء ثاني شنو؟ يلا شكرا جزيلا، شكرا تحملتوني، في مال الله، في مال الله. أعزائي المشاهدين المستمرين وياكم غلطة الشاطر. وقر قر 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 قر. اعزائي المشاهدين ومستمرين وياكم، السلام عليكم. وعليكم. شلونك اختي الغالية؟ شلون الله الصحة؟ يسلمك. الله احنا من يخليك. قناة الرشيد الله يسلمك، هلا بكم. وبرنامجنا اسمه غلطه الشاطر. شايفته دائما متابعه. علي لي صوتك شوية. شايفته هذا البرنامج دائما اتابعه. نتشرف الله فيك. يسلمك. الله يخليك. راح اسال حضرتك وانت تجاوبيني، من تجاوبيني ما تقولي لي ايه، ما تقولي لي لا، ما تقولي لي نعم، ما تقولي لي كلا، ما تقولي لي yes، ما تقولي لي no، ما تقولي لي oui، ما تقولي لي بالتاكيد، ما تقولي لي اكيد، ما تقولي لي ما تسوي ما تسوي لا، ماشي؟ ماشي. متفقين؟ متفقين. يعجبك نسولف لو نبلش راسين؟ كيفك؟ كيف شتي؟ السلام عليكم. اعزائي المشاهدين راح نبلش يا اختي الغالية، شلون الصحة؟ الله يسلمك. حضرتك محافظات لو من بغداد؟ بغداد. انت من بغداد؟ بغداد. متاكدة؟ بغداد. بغداد؟ بغداد. اي من بغداد منين؟ المشتى. انت من المشتى؟ المشتى. يعني رصافه. رصافه. حضرتك من رصافه؟ رصافه. كلش حلو، زين حضرتك شو مرحلة؟ ثاني. ثاني متوسط؟ لا ثاني. ثاني كليه. شو كليه؟ كليه. لا كليه. بغداد. يعني بغداد مو ليش؟ اقتصاد، زراعة، هندسة، شنو؟ تربيه بنات. انتم على تربيه بنات. تربيه بنات. متاكدة؟ تربيه بنات. ها؟ تربيه بنات. متاكدة؟ تربيه بنات. تربيه بنات. اليوم شنو وقت ال off مالتكم؟ ما عندنا off. الاسبوع كله دوام؟ كله دوام. ايش عجب؟ كله دوام. ايش عجب ليش يعني؟ جدول هواي. ليش الجدول يعني موزعين على كل ايام الاسبوع. بيش ساعة دوامكم؟ 8:30. 8:30 الصبح. 8:30 الصبح. بيش ساعة ينتهي؟ 12:30. زين مو هواي. مو هواي. اي يعني زين. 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 وحضرتك انت الوحيدة لاهلك؟ عندي اخوان اكبر مني واصغر مني. يعني انت كبيرة؟ كبيرة. اكبر وحدتي؟ كبيرة البنات. كبيرة البنات والولد؟ عندي اثنين اكبر مني. يعني انت اكبر البنات؟ اكبر البنات. اكبرهم؟ اكبرهم. زين ولد كم ولد عندكم؟ اثنين متزوجين واصغر مني واحد. متزوجين طالعين لا عايشين؟ واحد طالع وواحد عايش ويانا. هذا باقي وياكم واحد؟ واحد. بس واحد؟ بس واحد. والمتزوج طالع برا؟ طالع برا. متاكدة؟ طالع برا. وهاي chance مقدم من قناة الرشيد وتؤمرين امر. زين حضرتك قلتي لي انت من المشتى. من المشتى. وتداومين بالتربية؟ تربيه بنات. تربيه بنات؟ تربيه بنات. انت متاكدة؟ تربيه بنات. تربيه بنات. تربيه بنات. وحضرتك اكبر خواتك؟ اكبر خواتي. كم اخوتك صغيرة عندك؟ اثنين. انت وسطانيه؟ وسطانيه انت؟ وسطانيه. مو يقول كبيرة؟ وسطانيه اخوتي بس كبيرة خواتي. يعني اكبر البنات انت؟ اكبر البنات. اسم حضرتك؟ هدي. ثلاثي؟ هدي نور الدين احمد. نور يصير والدك؟ والدي. والدي. جيلك قال؟ والدي. نور والدك؟ والدي. نور؟ والدي. وجدك شو اسمه؟ احمد. جدك احمد. جدي احمد. ما افتهمنا. جدي ابوك نور؟ ابويا نور وجدي احمد. وجدك احمد. جدي احمد. يعني نور مو جدك. نور ابويا. واسم حضرتك؟ هدي. هدي انت ربحت وياي. شكرا. ومبروك. الله يسلمك. هدي ربحت وياي. وين الجائزة مال هديل؟ شكرا جزيلا هديل. وهاي جائزة مقدمه من Cosmetics فيكتوريا، مو؟ الله، Cosmetics فيكتوريا. Cosmetics فيكتوريا الكائن بالسيديه، الشارع التجاري. shopping كبير، cosmetics، المكياج مالته بشده، العطور كلها اصلية. تروحين هناك تعطيهم وياه، تاخذين لك سله عطور top الاصلية وتجهزوك المكياج كامل. شو تقولين لقناه الرشيد؟ المكياج هواي. انت منين ما تحبين المكياج؟ شطك اعطيك هديه من مطعم باكه؟ شو تقولين لقناه الرشيد؟ برنامجكم كلش حلو، ان شاء الله في تواصل مستمر ان شاء الله. نعم. شو تقولين قناة الرشيد؟ ان شاء الله في تواصل مستمر وبرنامج ان شاء الله يعني هو كلش حلو، واستمروا وتابعوا هذا البرنامج. زين و Cosmetics فيكتوريا شو تقولي لهم؟ ان شاء الله ازوركم واخذكم. يلا ان شاء الله، شكرا جزيلا. الله يسلمك. مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين. اعزائي المشاهدين مستمرين وياكم صيدلية البلوط وازياء فيكتوريا و Cosmetics فيكتوريا، خير من الله الجوال. السلام عليكم. شلونكم عيني؟ احنا من قناة الرشيد. برنامجنا اسمه غلطه الشاطر. تعال شوي هنا، ايش عندك خاتم بالفي؟ تعال هنا. هنا السلام عليكم، شلونكم زينين؟ يابا انتم نايمين شنو؟ يابا حيل. السلام عليكم. احنا من قناة الرشيد، برنامجنا اسمه غلطه الشاطر. هاي شو اسمي؟ هاي ليش الحلاج بالعافية، هاي ربحتي. زين؟ برنامجنا اسمه غلطه الشاطر. اسال حضرتك وانت تجاوبيني، من تجاوبيني؟ ما تقولي لي ايه، ما تقولي لي لا، ما تقولي لي نعم، ما تقولي لي كلا، ما تقولي لي yes، ما تقولي لي no، ما تقولي لي oui، ما تقولي لي ما تقولي لي اكيد، ما تقولي لي متاكدة، ماشي؟ ماشي؟ ما تقولي لي هيك شيء، ما تسوي ماكو. متفقين؟ okay. تركزين تربحين وياي جائزة قيمة مقدمه من قناة الرشيد. Okay؟ يا بنتي ليش تسولفين؟ بدنا نحكي احنا بالمحاضره هم تسولفين. شلونكم زينين؟ نسولف لو نبلش؟ كيفك؟ هي تقول بلش، شو تقول بكيفك؟ بلش؟ يلا نبلش. يلا نبلش، بس انت مو ايش تحكين وياي؟ احكي قوي. يلا السلام عليكم. حضرتك طالبه؟ اي طالبه. اي طالبه عباله، شنو هي؟ مو قلنا ما نقول ايه؟ يلا اعطيني، الاخت الغالية، الاخت الغالية، شلونك؟ الحمد لله. يابا تعب الشمس شوية، خبلتونا بالفي. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ اختك؟ لا، صديقتي. طلع برا، شنو لا صديقتك؟ تعال لا تقولين لا، شلون؟ مو كنا بلشنا. شلونك عيني؟ الحمد لله. شلون حضرتك طالبه؟ الحمد لله، طالبة. الحمد لله. طالبة. طالبه وين؟ كلية تربية بنات، قسم اللغة العربية. ها عن اللغة العربية. لغة عربية. شلونك بالفصحى زينة؟ زين. متاكدة؟ زين. متاكدة؟ زين. زين. تعالوا بالشمس، تعالوا بالشمس، اعوفكم واروح، تعالوا بالشمس شوية هنا، تعالوا هنا بالشمس. ايه كمل، حضرتك لغة عربية؟ لغة عربية. يا مرحلة؟ مرحلة ثالثة. ها انت بالثالث؟ ثالث. بالثالث، حضرتك وين ساكنة؟ حتغني؟ بغداد. بغداد، بغداد، يعني وين بغداد؟ حي العامل. ها انت من حي العامل؟ حي العامل. والنعم والله، ارقى منطقة حي العامل، بيتكم ركن؟ ركن. وين بحي العامل؟ شارع هذا ابو تايرات؟ لا، حي الجهاد. لا، طلع برا، طلع برا، جيب المايك هنا، باخذ المايك وياه. تعال اختي الغالية، اختي الغالية تعال، شلونك زينة؟ الحمد لله. اليوم لابس ازرق؟ اي. ايه طلع برا. اختي الغالية تعال هنا، شلونك؟ تمام. نايمة. يابا شلونك؟ تمام. يلا شلون صحتك؟ تمام. حضرتك طالبه؟ طالبه. هو اكيد يعني جامعه بغداد غير طالبه؟ إيه. لا شنو طالبه موظفة؟ اي طلع برا، شنو ايه؟ تعال اختي الغالية يلا. قر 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 تضحك، تعال هنا. ما اقدر اني اضحك. تعال يلا ولا يهمك، شلونك؟ الحمد لله. جماعة خسروا. بالعافية عليهم. بالعافية عليكم. تعال افتري شوي هنا اختي الغالية، شلونك زينة؟ الحمد لله. انت وياهم بالزراعة؟ وياهم. شنو وياهم؟ تربيه. ها انت مو زراعة؟ تربيه. انت بالتربية؟ تربيه. بالتربية، يا مرحلة؟ ثالثة. هم بالرابع. ثالث. هم وانا ثالث. كلكم ثالث؟ ثالث. متاكدة؟ ثالث. يا دوب مهتمة ثالث، متاكدة؟ ثالث. ثالث، وين ساكنة حضرتك؟ بغداد. بغداد وين؟ محموديه. انت من المحموديه؟ محموديه. طريق بعيد مو؟ يعني زين طريق. الحمد لله. ايه عندكم خط؟ خط. خط؟ خط. سيارة كبيرة لو كبيرة. شحالكم تبريد؟ بالشتاء بالشتاء لا. ها؟ يفتح لنا تبريد. لا لا يفتح تبريد لا. تحتاجين المايك؟ شكرا جزيلا، يلا مع السلامة، مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين. صيدلية غصن البلوط، برامج تنحيف متنوعة وضمان نزول الوزن، منحفات حشبية، برامج تغذية، متابعة أسبوعية. العامرية، شارع العمل الشعبي. أعزائي المشاهدين المستمرين وياكم غلطة الشاطر وقر قر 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 قر. أعزائي المشاهدين المستمرين وياكم، السلام عليكم. وعليكم السلام. أنتم طلاب؟ اي طلاب. والله سؤال، أنا جالي جامعة أنتم طلاب والله، شلون ذكاء؟ شلونكم عيني؟ الحمد لله. من قناة الرشيد. أهلا وسهلا. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. أهلا وسهلا. أسأل حضرتك تجاوبيني، من تجاوبيني لازم المايك، ما تقولين إيه، ما تقولين لا، ما تقولين نعم، ما تقولين كلا، ما تقولين yes، ما تقولين no، ما تقولين oui، ما تقولين ما تقولين اكيد، ما تقولين بالتاكيد، ماشي؟ ما تسوين لي هيجي، ما تسوين هيجي، ما تسوين هيجي، ماشي؟ ماشي. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. نسولف لو نبلش؟ كيفك؟ انت كيفك؟ انت يلا نبلش. يلا نبلش، مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين والسلام عليكم. ترى بلشنا. ها شلونك عيني؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ اسمك الثلاثي شنو؟ نور الهدى حسين. اسمك مركب؟ اي. اي طلع برا. والله. تعال. دلزمي؟ لا ها ما يصير، ما يصير بشاركين. خلي تشارك خطيك 3 مو شاركت، مو خسرت هي بعد طلابه. خسرت قالت ايه. قالت نور الهدى. اي نور اسمك مركب؟ قالت إيه. لا يا جماعة نايمين. يلا لزمي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ الحمد لله. ومستمرين وياكم اعزائي المشاهدين. هاي اختك؟ صديق. ها بس تعالي هنا شوي. صديقتي تعالي ترى من هنا. اي تقول صديقتي. ايه اي صح. شلون زين؟ يعني مو اختك؟ صديقتي. شنو تقول ضيعت غزاله؟ شنو ضيعتها كل شيء؟ كانت عندها غزاله لقيتها وضيعتها بال غزاله هاي الكبيرة؟ من هاي الصغيرة. دعسوقه. دعسوقه. دعسوقه؟ دعسوقه. متأكدة؟ دعسوقه. دعسوقه، يابا دعسوقه. حضرتك اسمك الثلاثي ايش قلتي لي؟ نور الهدى حسين. نور الهدى حسين، حسين جدك لو والدك؟ والدي. والدك شو اسمه حسين؟ حسين والدي. متأكدة؟ والدي حسين. والدك وجدك شو اسمه؟ حنون. حنون، يعني مو اصلك حنون. شلون؟ جدك حنون لو اصلك حنون؟ جدي حنون. جدك حنون. جدي حنون. متأكدة؟ جدي حنون. حضرتك وين ساكنة؟ بحي العامل. ها انت من حي العامل؟ من حي العامل. منين من حي العامل؟ والله ما اعرف. الشعبية؟ لا مو بالمقاصيص. لا. لا يعني دا احكي. لا احكي بعد سويت لي هالشكل وقالت لي لا وقالت لي بالجمعيات. بالجمعيات. اعطيني روحي قبل للجمعيات. يلا يلا شكرا جزيلا. يلا مستمع مو غير سوالف لعد. يلا مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين. جائزة توب، اسئلة تجاوبي جائزة توب. السلام عليكم اختي الغالية، شلون الصحة؟ تعالي تعوفي، تعال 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 هنا وين عفتيها؟ تعال شلون اختي الغالية؟ تعال بالشمس شوي تعال. شلونكم زين؟ احنا من قناة الرشيد. اهلا وسهلا. برنامجنا اسمه غلطه الشاطر. اهلا وسهلا. اسال حضرتك، انت تجاوبيني، من تجاوبيني تعال بالشمس شوي. من تجاوبيني ما تقولي لي ايه، ما تقولي لي لا، ما تقولي لي yes، ما تقولي لي no، ما تقولي لي كلا، ما تقولي نعم، ما تقولي بالتاكيد، ما تقولي لي اكيد، ما تقولي لي ما تسوي لي هيجي، ما تسوي لي هيجي، لازم المايك. ماشي؟ اعيد لك اياها؟ لا اي okay افتهمتك. افتهمتيها؟ فهمتك. يلا، لان كل تسوي لي ماكو، ما تهزين براسك. لا شو جاوبك؟ انت بكيفك بعد. ركزين لا تربحين جائزة قيمة مقدمه من قناة الرشيد. ها؟ نبلش لو نسولف؟ يلا okay. يلا okay، السلام عليكم. يلا السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام هالقد تطول. شلونك؟ الحمد لله. اكو شوي عند الكاميرا. عاد عشتي لك. يلا هسه غير النشيد. شلونك؟ اقول لك عيني، انت حضرتك طالبه. اي. زين، بيا كليه؟ اني كليه الهندسة. طبعا قالت لي اي من هاي بشده. قالت لي اقوى اي بالعالم، بس chance مقدم من قناة الرشيد. لا بالهندسة؟ اي. قاعد تخرجين تصير مهندسه. اعطيني المايك طلع بوجهك. طلع بوجهك. بالجنبزه تعال. تعال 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 الله يساعدك. تعال وش عافوك. تعال تعال يا تعال يا تعال يا وانت صاحبك؟ تعال تعال ابنه تعال تعال. السلام عليكم. تعال بالفجر. شلونك؟ احنا من قناة الرشيد. اهلا وسهلا. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. تعال تعال تعال. شلونك زين؟ نزل الماي. شلون الصحة؟ صير بصفة. مو بصفة. لا ايش يعني ايش عادي؟ هسه ايش بس عندنا طوبة. شلونك حبيبي؟ احنا من قناة الرشيد وبرنامجنا اسمه غلطة الشاطر. اسال حضرتك وانت تجاوبني. يلا. من تجاوبني؟ ما تقول لي اي، ما تقول لي لا، ما تقول لي yes، ما تقول لي نعم، ما تقول لي كلا، ماشي؟ ما تقول لي yes، ما تقول لي no، ما تقول لي بالتاكيد، ما تقول لي ما تقول لي اكيد، وتهز براسك. كلنا نسويها. صايرين؟ صايرين. نبلش باشا؟ نبلش. سلام، اللي يعجبك نسولف. كيفك؟ كيفك؟ انت براحتك. انت براحتك. انت اليوم خطار علينا. هذا باشا. هذا ربحوه باشا. شلونك عمي؟ الله يسلمك. حنبلش. يلا. حضرتك طالب؟ طالب. طالب وين؟ بالعلوم. بال bio؟ رياضيات. انت عليها شوي. رياضيات. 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 رياضيات يا قسم، قسم الرياضيات هو؟ رياضيات. شلونك بالحساب زين؟ زين. حساب هاي غير قديم هو. ما له همه الحساب. هي الحساب شو؟ حضرتك وين ساكن؟ شارع فلسطين. شو صفنت؟ شو صفنت؟ غير جاي افكر اتذكر ببيتنا نسيت. ما هزيت. لا هزيت. ما هزيت. هزيت براسك. ما هزيت. سويت لي هالشكل. ما هزيت. هاي chance مقدم من قناة الرشيد. ولا يهمك. حضرتك من وين؟ شارع فلسطين بالبداية؟ كيفك؟ مو بكيفك انت وين ساكن؟ انا كيفك؟ وين ما عند الله قاعد. كيف يعني؟ كيفك؟ هز براسك، اطلع بوجهك. اطلع بوجهك. اطلع بوجهك. انت صاحبه؟ اطلع بوجهك. اطلع بوجهك. مستمرين وياك. تعال اختي الغالية. السلام عليكم. شو وحدك؟ تعال تعال شو عفتي وحده؟ السلام عليكم. شلون صحتك اختي الغالية؟ احنا من قناة الرشيد. احنا لنا الشرف، تعال تفضلي شوية اقرب من الشمس. شلونكم زينين؟ الحمد لله. احنا من قناة الرشيد وبرنامجنا اسمه غلطة الشاطر. اي نعم. اسالكم وتجاوبين، من تجاوبيني ما تقولي لي اي، ما تقولي لي لا، ما تقولي لي نعم، ما تقولي لي كلا، ما تقولي لي yes، ما تقولي لي no، ما تقولي لي oui، ما تقولي لي ما تقولي لي اكيد، ما تقولي متاكدة، ما تقولي طبعا، ما تهزين براسك، ما تقولي ما تسوي لي شيء، ما تقولي لي شيء، متفقين؟ اخذ المايك. عجبك نسولف ولا نبلش؟ نبلش. تعال تعال خط مستقيم، خط مستقيم نصير. خط مستقيم تبين على بعد الكاميرا. خط مستقيم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ الحمد لله. بلشنا. اسم حضرتك الثلاثي؟ امال. شو نسيت اسمك؟ نسيت اسمها. لا بس اسمك الثلاثي. امال حسين علي. حسين جواب والدك؟ اي ما نقول والدي. طيب المايك طلع بوجهك. والدي ما قلت. قالت لي معودين ولا يهمك، chance مقدم من قناة الرشيد. شلونك زينة؟ الحمد لله. هسه قلت لي حسين والدك؟ والدي. متأكدة؟ والدي. قل. والدي. متأكدة؟ والدي. والدك. حضرتك وين تداومين؟ تربية. تربية شنو بنات؟ تربية بنات. تربية بنات. تربية بنات. حضرتك تربية بنات. تربية بنات. يا مرحلة؟ ثاني. ثاني ولا ثالث؟ ثاني. أنت بالثاني؟ ثاني. بالثاني؟ ثاني. ثاني تربية بنات؟ تربية بنات. يعني صار لك 6 سنين تداومين؟ سنتين. سنتين؟ سنتين. متأكدة؟ سنتين. ها؟ سنتين. ها؟ سنتين. لا قالت لنا متأكدة. سنتين. قالت متأكدة، اعطيني المايك. سنتين. المايك. لا ما قالت. قلت متأكدة، قلت متأكدة يا عيني. سنتين. وهاي هم chance ها؟ هذا اخوك هذا؟ لا. ايش عليك كده؟ يلا ولا يهمك، تامري الامر. ركز وياي راح افوزك، قناة الرشيد راح تفوزك. ركز وياي. حضرتك وين ساكنة؟ حي العامل. حي العامل وين؟ من الشعبية؟ اي. انت ما تحكي، ما تحكي درع يا كان يلا ثلاث شانسات بيصير. انت وين رايحة من هنا؟ ايش طالعه؟ قبل يلا مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين. اعزائي المشاهدين ومستمرين وياكم غلطة الشاطر. وقر قر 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 قر. اعزائي المشاهدين والتقينا باخويا رجله خضراء توب، الكاميرا حمت، المايك مالي صار بيه. شلونك اخوي؟ شلون صحتك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. يا هذا صعد لنا شوي. شلونك زين؟ انت غني ولا يحكيك بالبسته؟ يلا غني. مو جنب الغنى. احنا من قناة الرشيد. اهلا وسهلا. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. اهلا وسهلا. اسال حضرتك وانت تجاوبني، من تجاوبني؟ ما تقول اي، ما تقول لا، ما تقول نعم، ما تقول كلا، ما تقول yes، ما تقول no، ما تقول oui، ما تقول ما تقول اكيد، ما تقول متاكد. شبي. تهز براسك، ما تسوي لي هالشكل، ما تقول لي هيجي. شبي. ما ترى كريم خلينا نحرك. نحرك؟ حرك. يلا انت عندك منشئ شنو؟ الله يساعدك. نسولف لو نبلش؟ نبلش. يلا نبلش، مسيطر اخوي. السلام عليكم. وعليكم السلام. يابا نايم انت شنو؟ يابا. عليكم السلام. عليكم السلام، شلونك زين؟ قل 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 قل. دحكي شلونك زين؟ اعطيني المايك. شنو زين؟ انت شلونك زين؟ اعطيني المايك، اعطيني المايك. ادفتهم. لا لغة الاشارة بس ادفتهم شنو؟ يا واحد يقول لك شلونك زين شو تقول له؟ زين. ما بيش مالي. بسطتك عماني؟ ما بسطتك. يلا شلون صحتك؟ يابا شلون صحتك؟ الحمد لله. رحم الله والديك، شلونك زين؟ زين. انت طالب؟ لا موظف. لا موظف، اطلع برا. اطلع برا، شنو لا موظف؟ يلا مستمرين. يلا ولا اختي الغالية. يلا تعال درب وحج. تعال اختي الغالية. تعال، تؤمر امر انت بس مو جت تاخذها. يلا تعال وياها. ها شلونك زينة؟ تعال تعال يلا بسرعة. ها شو المايك. يلا مستمرين وياكم. تعال تقربي تعال اختي الغالية، تقربي تقربي تقربي. يلا. اعزائي المشاهدين والتقينا باختنا الغالية، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونكم زينين؟ الحمد لله. يابا شلونك انت؟ الحمد لله. انت شلونك؟ الحمد لله. اثنيناتكم الحمد لله؟ الحمد لله. زين ثبتين؟ الحمد لله. يا الله الحمد لله. اعزائي المشاهدين، اختنا الغالية وياك كابتن الرشيد، برنامج غلطه الشاطر. اهلا وسهلا. تعرفيه؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. بعدنا ما بادين بقراحتك. مركزه وياي مركزه وياي. بس رفعي لنا المايك وتعالي شوي هنا تقربي تقربي اختي الغالية. راح اسالك برنامج غلطة الشاطر، اسالك وتجاوبيني، من تجاوبيني؟ ما تقولين اي، ما تقولين لا، ما تقولين نعم، ما تقولين كلا، ما تقولين yes، ما تقولين no. ماشي؟ ما تقولين oui، ما تقولين ما تقول اكيد، ما تقولين متاكدة. زين كلها اسوي، لا تسوي لي هالشكل، لا تسوي لي هالشكل. ولا زين؟ okay، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك زين؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. انت وين ساكنة؟ بدياله. جابت لنا برتقال وياك؟ لا مو دياله ام البرتقال؟ احنا البرتقال كله. شنو؟ والله والنعم، يعني انت هي البرتقال؟ لا ما قلت ولا يهمك، مستمرين. يعني انت اهل البرتقال؟ اهل البرتقال. والنعم، انت حضرتك طالبه هنا؟ طالبه. يا مرحلة؟ رابعه. انت بالرابع؟ رابعه. بالرابع؟ رابعه. متاكدة؟ رابعه. متاكدة؟ كلش. كلش؟ متاكدة كلش، عاشتيني. حضرتك بديالي بيتكم ركن؟ على الشارع. شو تاخذين غفل سريع، على الشارع وين؟ هو الركن مع الشارع. على الشارع. يعني مو ركن. بالخالص. بالخالص. لا انت من الخالص. هو ايه قلتي لي؟ انطيني المايك. لا ما قلت. يا عمي قالتي لا ما قالتي. قالتي لا ما قالت. انطيني المايك. انت طالع هيك من هنا؟ قبل على الخالص. على الخالص، مستمرين وياكم. ابو جنبزه. واعي جنبزه، عليكم السلام. شلونك زين؟ الحمد لله. شو وحدك؟ ها؟ وحدك. صاحبي وياي. وين صاحبك؟ تعال تعال صاحبك. تعال يستاهل. هلا هلا هلا. شلونك باشا؟ يا باشا شلونك زين؟ شو انت هم نايم؟ اصحى. السلام عليكم. عليكم السلام. قناة الرشيد. اهلا وسهلا. برنامجنا اسمه غلطة الشاطر. اهلا بك. اسالك وتجاوبني. من تجاوبني؟ ما تقول لي اي، ما تقول لي لا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي كلا، ما تقول لي yes، ما تقول لي no، ما تقول لي اكيد، ما تقول لي oui، ما تقول لي ما. ماشي، ما تسوي لي هالشكل. ما تسوي لي هالشكل. يلا okay؟ ان شاء الله. okay نبلش؟ okay. يلا. باشا نبلش؟ مبلشين، بلشنا اعزائي المشاهدين، السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك صديقي الغالي؟ الحمد لله. شلون صحتك؟ الحمد لله. انت اليوم لابس يلق؟ لا شلبس. لا شلبس. يلق؟ يلق. مضبوط. اسود لونه؟ اسود. عاشت ايدك. حضرتك منين؟ من بغداد. من بغداد منين؟ وزيريه. من الوزيريه؟ وزيريه. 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 وزيريه توب، من وزيريه؟ الله يسلمك. من الاكاديمية؟ لا يم. اطلع برا، اطلع برا، ماكو chance، خلصنا، ماكو ما شلب شلب خبط المايك طالع منه. يلا قبل، يلا يلا بعد. السلام عليكم. شلونك زين؟ الحمد لله. نزل المايك بالنظارة. شمس عمتنا. شلونك زين؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله بخير. شلونك؟ شلون صحيح؟ من قناة الرشيد. اهلا وسهلا. وبرنامجنا اسمه غلطة الشاطر. اهلا وسهلا. اسئلك وتجاوبني. ان شاء الله. من تجاوبني ما تقول ايه، ما تقول لا، ما تقول نعم، ما تقول كلا، ما تقول yes، ما تقول no، ما تقول oui، ما تقول ما تهز براسك، ما تقول اكيد، ما تقول متاكد. ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله. ركز وياي تربح جائزة قيمة مقدمه من قناة الرشيد. ان شاء الله. انت ضايج؟ لا ما ضايج. احد يطلبك فلوس وياك؟ لا. ها يا مستمرين، بلشت لما نسولف. بلش. يلا شلونك زين؟ الحمد لله. ليش ضايج؟ انت ضايج؟ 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 ما ضايج. ما ضايج. شو اسمك؟ احمد. احمد الثلاثي. احمد سعد عبد الله. سعد ابوك؟ ابوي. لو عبد الله ابوك. زين جدك يا حظي. جدك سعد؟ طيب المايك اسمع. اطلع بوجهك. ما تعال ناظر تعال. يلا تعال اختي غالي. السلام عليكم. شلون؟ يا بهدل المايك انت خفيف. okay. يلا خذي. هاي لك الحلال. تعال هنا تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك يا غالي؟ تمام. شلون صحتك؟ تمام. تغديتي لا؟ لا بعدني. بعدي هسه خلص لقاء وتتغدين ان شاء الله. يلا. اعزائي المشاهدين مستمرين يا اختي الغالية، احنا برنامج غلطه الشاطر. اسالك وتجاوبيني، من تجاوبيني ما تقولين اي، ما تقولين لا، ما تقولين نعم، ما تقولين كلا، ما تقولين yes، ما تقولين no، ماشي؟ ما تقولين ما تقولين اكيد، ما تقولين متاكدة، ما تسوي لي هيك، ما تسوي لي هيك، هيك ماكو. متفقين؟ متفقين. متفقين؟ يلا نبلش؟ اعزائي المشاهدين بلشنا يا اختي الغالية، السلام عليكم. وعليكم السلام. انت متغديتي بعد؟ بعدني. تغديتي؟ بعدني. بعد ما تغديتي؟ شو تصيحين انت؟ بعدني. لو ايش تصيحين على كيف؟ ما تغديتي؟ بعدني. حضرتك طالبة؟ طالبة. طالبة وين؟ تربية. انت بالتربية؟ تربية. ليش تسوي هيك؟ ممكن ما نسوي هيك؟ لا هاي ما سويت هيك. النوب لا، طيب المايك. طلع بوجهك منه. روح روح اتغدي وكاسيش. مشاهدينا ومستمرين وياكم والتقينا باختنا الغالية، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك زينة؟ الحمد لله. احنا من قناة الرشيد. اهلا وسهلا. وبرنامجنا اسمه غلطة الشاطر. لازم المايك خذي لك هذا لازم. شلونك زينة؟ غلطة الشاطر، راح اسالك وتجاوبيني، من تجاوبيني ما تقولي لي اي، ما تقولي لي لا، ما تقولي لي نعم، ما تقولي لي كلا، ما تقولي yes، ما تقولي لي no، ما تقولي لي oui، ما تقولي لي ما، ماشي؟ ما تقولي لي اكيد، ما تقولي لي متاكدة، ما تقولي لي طبعا، ما تقولي لي ما تسوي لي هيك، ما تسوي لي هيك، ما تسوي لي هيك، ماشي؟ ان شاء الله. وتعالي لي صوتك. ان شاء الله. حيل. ان شاء الله. يلا نبلش لو نسولف؟ نبلش راسين؟ السلام عليكم. بلشنا اعزائي المشاهدين، السلام عليكم. وعليكم السلام. شو اسمك؟ دينا. دينا الثلاثي. دينا خالد كمال. هلا بدينا، يعني كمال يصير جدك. جدي. متأكدة؟ جدي. جدك؟ جدي. كمال جدك، ابوك شو اسمه؟ خالد. يعني والدك خالد؟ خالد. حضرتك طالبة؟ طالبة. طالبة هنا؟ طالبة هنا. واحنا هنا بعد وين طالبة؟ غير هنا؟ اي طالبة. طالبتي؟ طالبة. طالبة وين؟ بالتقنيات. انت بالتقنيات؟ ها؟ بالتقنيات. هاي chance مقدم من قناة الرشيد، يلا ركز وياي. انت بالتقنيات؟ بالتقنيات. يا مرحلة؟ أولى. يعني بالاول؟ بالاول. بالاول؟ بالاول. يعني هاي اول سنة لك؟ بالاول. وين ساكنة؟ بالقادسية. انت يعني من اهل القادسية؟ القادسية. بالقادسية، لا تهزين راسك. اسمك لبنى؟ دينا. دينا، دينا تهزين راسك. بنسوي لك بعد زين؟ ان شاء الله. اسالك اخر سؤال. دينا، انت عندكم خط ياخذكم؟ عندنا خط. لو عندكم سيارة خاصة؟ عندنا سيارة. بس عندكم سيارة خاصة وعندكم خط، تجي باثنيناتهم؟ سيارة. سيارة. سيارة؟ سيارة. تجون يفتح لكم تبريد؟ يفتح لنا تبريد. وهم سوت لي هالشكل، بعد لا تسوي لي هالشكل، chance مقدم من قناة الرشيد. تدللين دينا، اختنا الغالية. دينا، يفتح لكم تبريد؟ يفتح لنا تبريد. انت ساكنة بالقادسية؟ بالقادسية. متأكدة؟ بالقادسية. متأكدة؟ بالقادسية. بيتكم ركن؟ ركن. باب بيتكم بيضة؟ بيضة. يلا دينا فازت ويانا، تدللين دينا. وين الجائزة مال دينا؟ الجائزة دينا يابا يا معودين؟ الجائزة مال دينا. هاي الجائزة مقدمة من Cosmetics فيكتوريا. عندها عطور تخبل، عطور الأصلية. زين تروحين هناك، أزياء فيكتوريا بالسيدية الشارع الرئيسي. بالسيديه، الشارع الرئيسي، Cosmetics فيكتوريا، تاخذين السلة مضبوطة، بيها عطور اصلية، ها؟ وبيها مكياج، بعد شو تريد دينا؟ تؤمرين امر. شكرا. دينا شو تقولين قناة الرشيد؟ طبعا قناة الرشيد اتمنى لها كل النجاح والموفقيه ان شاء الله ودوم التقدم. وقر قر قر قر. أعزائي المشاهدين المستمرين وياكم غلطة الشاطر. وقر قر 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 قر. شاركين؟ ها؟ لا. تقول متغدية، يلا مستمرين وياكم أعزائي المشاهدين. عمامه هو من شارع يقطعون. السلام عليكم. يلا ما تقبل. تعال خل ربحك. تعال تسلم، شنو اعزمك على غدا انا شنو؟ ها؟ اي خلصنا الحلقة. مسوي بامية؟ اي عاشت ايدك، حط لي اياها خضرة خضرة، يلا جايك. يلا bye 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 bye. أعزائي المشاهدين، اليوم خلصنا حلقتنا، اكو ناس توفقت ويانا واكو ناس ما توفقت ويانا، ان شاء الله يا رب الكل يتوفقون. طبعا اليوم حلقتنا كان ويانا صيدلية غصن البلوط اللي موجودة بشارع العمل الشعبي، تقول لك نحافه بدون شروط الا بشده، وطبعا ويانا ايضا كان مستر بوتيتو، مطعم مستر بوتيتو، وكان ويانا Cosmetics فيكتوريا اللي بالسيديه، ماشي؟ اعزائي المشاهدين انتظرونا حلقة جديدة ان شاء الله، وركزوا وياي راح اسالكم وانتم تجاوبوني، من تجاوبوني؟ ما تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي كلا، ما تقول لي yes، ما تقول لي no، ما تقول لي ما تقول لي اكيد، ما تقول لي بالتاكيد، ما تسوي لي ما تسوي لي هالشكل ولا تسوي لي هالشكل. انتظروني وحلقه جديدة وياكم غلطه الشاطر. تحياتي، مع السلامة. تعال ساعدوني يابا والله تعب، تعال تعال، اكل زين، حطهم بالغراض، يلا يا يابا اخي يلا. صيدلية غصن البلوط، برامج تنحيف متنوعة وضمان نزول الوزن، منحفات عشبية، برامج تغذية، متابعة أسبوعية. العامرية، شارع العمل الشعبي.